بياعوك البياعين، فلسطين فلسطين، بياعوك البياعين، ما فيهم يا دار كلهم طلعوا كذابين، ما فيهم يا دار كلهم طلعوا كذابين. فلسطين أرض الآباء والأجداد، أرض التاريخ. لا بد من عودة اللاجئين ضمن القوانين الدولية والشرائع السماوية. احنا الشعب الفلسطيني نظلنا وكافحنا من العشرينات لغاية الآن، لا نطالب بأكثر من حق من حقوقنا. الشعب الفلسطيني مثل باقي شعوب العالم يجب أن يعيش ضمن هذا الكوكب في العالم، ضمن التاريخ والجغرافيا تبعت العالم. يحق لنا الحياة كما يحق لكل العالم الحياة. خالتي احنا اول ما طلعنا كنت لك على الرمله، بعدين رحنا على كم بيت نباله، قعدنا 40 يوم. بعدين اليهود ردوا هجموا علينا وطلع الناس يعني بقوا ثوار، يعني اهل البلد كانوا كلهم ثوار، ظلوا في البلد والنسوان طلعت، خافوا على النسوان والاطفال طلعوا. بعدين اخذوا بلدنا. اجى ابوي امي قال لها تعالي يلا خديجه اطلعي فوق العربايه، قالت له لا انا بدي اطلع مع اهلي. قال طب خليك هلكيت اليهود بخبوط. شرد ابوي والله فلتها، هي حضنها بكى ولد صغير. والله بكيت عيان. وشردنا وين رحنا عدد وين قعدنا؟ تحت الشجر، ما في بيوت. ما في بيوت. شجر الزيتون. تحت شجر الزيتون ارتمينا. نعم ونكون تحت الشجر. تحت الشجر ما في. صار الكم يحطوا للناس لا تتغسل ولا تغسل. قعدنا هناك. بعدين اجن سيارات، اللي بده يروح على سوريا يروح، اللي بده يروح على العراق يروح، واللي بده على مصر يروح. السيارات نقلت بالناس، نزلت الشتويه والناس تحت الشجر. احنا اخترنا ريحه 19 سنه قعدنا فيها. دوكنا نمر فيش سيارات الجيش سيارات الجيش كانوا في رام الله بياخذوا الناس يروحوا على رام الله، بياخذوهم على ريحه في بلد اسمها ريحه، نسمع سمع في ريحه. رحنا ودونا على ريحه. فرغونا في الليل يم، والله ليلتها شتيت. قالوا هذا عمرها ما شتيت البلد، شتيت علينا بلا ماد، استغفر الله العظيم. وليلتها دوكنا نمر دوس في شي خيم مسويينهن شوي، طفشنا في الليل على خيم. اجينا ما بترجع ان شاء الله على القدم يا الله، على الاجيال الجايه. دخيلك طنيب عليك. نروح نخش على الكريم، ولا بنخش ولا بنشوف. شفناها على الصورة على التلفزيون. والله بلاد بلادنا جميع. الله يعيدها يا الله، الله يعيد المسلمين لوطنهم، الله يعيدهم لوطنهم يا الله. عروس جفر عتابه وجحيم، واليوم نغني برصاص عالجهادية الجهادية، والقسم بين الثوار أي زيتوني شبري، كل ما يهب الإعصار شد الدنيا حرية. كنا نغني في الأعراس جفر عتابة وتحية، واليوم نغني برصاص عالجهادية الجهادية. فلسطين فلسطين، بياعوك البياعين، فلسطين فلسطين، بياعوك البياعين، ما فيهم يا دار كلهم طلعوا كذابين، ما فيهم يا دار كلهم طلعوا كذابين. هسه عندنا اهم نقطة بالنسبة لمواضيع الفقراء والناس المحتاجين في المخيم، نقصنا شغلة واحدة وانا عرضتها عدة مرات للجان كلجنة الزكاة ولجنة تحسين المخيم اللجان، يكون في لجنة كشافة للعائلات، لأن في ناس عائلات لو توصل تحت الأرض بالفقر في عندها تعفف انها تعرض نفسها او فقرها للجان. فواجب على اللجان المسؤولة عن المخيم كلجنة تحسين المخيم ولجنة الزكاة يكون عندهم لجنة كشافة على العائلات. المخيم محصور وحدوده معروفة، ليش ما يكون في عندهم لجان لو بدهم يخدموا الناس شيء شرعي وحق الإنسان يوصل لعنده، كان بدورهم هم على الفقير، مش الفقير بده يجي يطلب أو يتسول منهم، هذا له حق شرعي
من لجنه الزكاه او من لجنه تحسين المخيم، وحتى على الاغنياء من اهل المخيم او المسطورين، لانه عيب علي انا كانسان ولاجئ جاري يكون يعني بحاجه رغيف الخبز ياكل حاف وانا قاعد باكل لحمه ودجاج. هو بصفي صحة من صحي على وضع العيلة، يعني الوضع مرتاح، بيشتري قادر انه يشتري ويطبخ طبيخ صحي، بس الفقير مش قادر انه يشتري طبيخ صحي، يعني بحاول يدور على الاشياء البسيطة اللي يقدر يطبخها، واغلبيتها معلبات، والمعلبات معروف انه مش صحية طبعا، يعني هي حسب وضع الأسرة في المخيم. تقريبا انت بتحكي ب 60 ل 50% وضع المخيم يعني فقير. فالاغلب حسب يعني حسب الرواتب وحسب المعيشه، واسعار الخضروات والهذا هي غاليه اصلا. انا بائع دواجن، يعني بنتبه على الشغله هاي يعني او بركز عليها بالنسبه لمعيشتنا. هلا معظم 90% من العائلات في المخيم باكلوا الدواجن او العيد الاحتفال عندهم في الاكل او اليوم الاكل هذا الاحتفال في يوم الجمعه. فيوم الجمعة احنا بكون يوم سوق الدواجن واللحمة يوم الجمعة، لأنه الطبخة المركزية تبعت العائلات اللي هي طبخة يوم الجمعة. باقي الأسبوع بقلوا بيض، طبيخة عدس، تسليك بنواشف، بكون هيك وضع المخيم. احنا عندنا المرض مصيبته مش الألم أو المرض نفسه. يعني إذا بمرض ولد في العائلة أو الأب أو الأخ أو مين ما كان في نفس العائلة، بتكون مصيبة العائلة إنه كيف بدها تعالجه. لأنه تكاليف العلاج عندنا بالأردن دخول المستشفى مش زي خروجها، لأنه أنت دخلت المستشفى بأي مرض بدها تكون تكاليفه عالية، فبتمنى الواحد الإنسان ما يمرض مش لأنه بتمناش إنه يمرض، بتمناش إنه يمرض لأنه فيش عنده إمكانية إنه يتعالج. حتى الأدوية أسعارها غالية، يعني إذا مرض بني آدم بالعائلة مصيبته مصيبة إنه مش شغلته إنه مرض، مصيبته إنه شو بده يكلف، يعني أول محسوبية للمرض شو بده يكلفنا هذا لما نوديه إحنا على المستشفى. كيف بدنا ندفع تكاليف المستشفى؟ في حالات كثيرة احتكروا المريض في المستشفى وصارت مشاكل مع المستشفيات على تكاليف المريض أو خروج المريض من المستشفى، حتى في حالات وفاة صارت، وعندنا صارت حالات وفاة من المخيم، إنه لموا الناس من المخيم بالليرة وبالليرتين عشان يطلعوا هذا الإنسان اللي مات بسبب المرض من المستشفيات. احنا مثلا أنا بمرض، أنا عندي عدة أمراض مثلا، أنا ما براجع في كل الأمراض اللي عندي للدكتور، لأنه أنا إذا بتعالج عند دكتور خاص كارثة، كارثة، لأن الدكتور بيستنى فيا أصلا هو عشان يستغل ويستغل مرضي. الصيدلي نفس الشيء، بهمه إنك أنت تكون مريض وظلك تراجع الطبيب نفسه ويأخذ كشفيات غير والصيدلية تستفيد، لأنه أنت بالنسبة لهم مشروع. قبل التأمين الصحي خلينا أرجع فيك لمشكلة الفقر اللي هي مسببها الرئيسي. الفقير ما بيحتاج لطرد، إني أودي له طرد، أنا ما حليتلوش مشكلته الرئيسية. مشكلته الرئيسية إنه فقير، أنا وديت له طرد ماشي، حليت له إياه يومين، يوم طعميته لحمة يوم، وبعدين باقي الأيام كيف يأكل؟ كيف يعيش؟ كيف يتعالج؟ زي ما أنت حكيت تأمين صحي، التأمين الصحي ما بيجي يعني ما بيجي منحة من الحكومة للمواطن إنه دون مقابل أي شيء. التأمين الصحي بيجي مقابل إنه العمل، اللي هي المشكلة الرئيسية الموجودة في المخيم اللي بسببها عندك مشكلة صحية، مشكلة الفقر الموجودة في المخيم. الآن المخيمات يعني أزمة سكانية أول شيء، يعني العمارة لما بده يكون فيها 4-5 عائلات، لا في ملاعب، لا في مثلا مكان حديقة مثلا في المخيم، ليش فيش لهم حق يعني الأطفال هاي مثلا تمارس حياتها الطبيعية وكذا وهذا، يعني يا في بيتك إذا كانت أنت ساكن في عمارة لا فيها سطح مثلا إنك تقدر تطلع عليه، لا في عندك حديقة، لا في ملعب إنه يطلع الطفل هذا يمارس مثلا الحياة، هو في سجن، يعني بروح على المدرسة برجع من المدرسة، حتى المدرسة يعني لا فيها مثلا ساحات، ملاعب، أمور إنه مثلا الطفل يأخذ الحق تبعه. وين الحق؟ كله حرمان في حرمان، حرمان في حرمان. يعني الأب بورث أولاده في الحرمان اللي قاعد عماله بصير. اي بيت تدخله في الشتويه بتلاقيه وقع عليك السقف عادي وانت قاعد وقع السقف، في ناس يا دوب قادرين انه يرمموا البيوت هاي، يعني وفر لي بيها عشان اقدر اعيش. يعني اغلب امراضنا من ايش؟ يعني الاولاد الصغار، الولد لما يجي ورطوبه وخنقه وفيش نفس ومسكر الباب ويا دوب، وجارك انت لما تفتح الشباك بتشوف شباك جارك، يعني انت عايش بسجن.
مخلوط. النظافة معدومة في المخيم. هسا مخيم النصر هو مخيم غير معترف فيه. يعني هسا هم بين الحكومة وبين الوكالة. هسا بأغلب المخيمات الشتات في موظفين خاصين من قبل الوكالة بنظفوا المخيمات. احنا عندنا الأمانة، بس الأمانة بحبوش بيزورونا في السنة مرة أو في الأسبوع مرة أو في اليوم مرة، يعني بحبوش يزورونا كثير. النظافة معدومة يعني، لا في حاويات ولا في شيء بدل على النظافة في المخيم. حاولنا كثير انه ننظف احنا بحالنا، اصلا فيش مكبات انه نرمي الزبالة فيها. احنا بالنسبه للنفايات كشباب من اجل المخيم تابعناها من ناحيه الامانه والمسؤولين اللجان. هم بيعتبروا انه الموضوع عادي، انه لو تراكمت النفايات انه موضوعها عادي. احنا بنعرف انه هاي الغازات الميثان اللي بيستخرجوا فيها في اوروبا بيشغلوا منها المصانع الكهربائيه والكذا من النفايات لغاز الميثان. غاز الميثان هذا غاز بيسبب السرطانات. احنا بنشعر ان الشغله مقصوده، حتى لو تابعنا احنا المسؤولين مهمشين بالنسبه للموضوع او مش متابعين. بنراجع مره ومرتين وثلاثه واربعه وخمسه وعشره، ولا كانه احنا بنحكي كانه ما لهم مش اذن يسمعونا. شغله النفايات شغله مقصوده بالنسبه لنا احنا، على اساس انه يضل المخيمات بتصدر السمعه مش كويسه من ناحيه نظافه، من ناحيه اناره، من ناحيه خدمات، من ناحيه كذا، انه احنا وسخين. ابن المخيم صارت سمعة ابن المخيم انه عبارة عن زلمة ازعر ومش فاهم الحياة ولا. احنا فكرتنا كشباب احنا قاعدين بنحاول نوصل للناس اللي برا انه اولاد المخيمات متعلمين ومثقفين، وبدنا نحاول نقول لهم ان المخيم مش زعران. احنا مش زعران، احنا في عندنا شباب وعندنا ناس عندها ابداعات وطاقات، لو توفرت لهم كل الامور هاي راح يبدعوا يكونوا يعني للمستقبل كثير كويس. اذا بدهم يرجعونا برجعونا، اذا بريطانيا واسرائيل اذا بدهم يرجعوا الشعب الفلسطيني برجعوا كل شيء بدهم. اللي طلعنا برجعنا، اللي هي بريطانيا واسرائيل اطلعونا، هم اذا بدهم يريدوا برجعونا. بس تعرف فرط ندير حديث فحديث. كنا بريحة، كانوا بدنا سيدنا العزيز ناس شباب اللي تروح ترش يعني في البلاد. كنا بنروح، سجلنا اظن من 30 واحد، وكان مين المسؤول عنا؟ جورج حبش. وكان ينام معانا في الخيام، جورج حبش ينام معانا في الخيام. وكان هذاك الوقت هو اللي ينهانا على فلسطين. ودير بالكم فلسطين غير اماننا. احنا تطلعوا كيف يساووا فينا العرب، كيف يساووا فينا اليهود، كيف ساووا فينا العرب. يعني هو جورج حبش كان مسؤول عنا. هذه المحبة مش من مثلا واحد يقولون نحب فلسطين، لا، هذه المحبة في القلوب، والله في القلوب يا عم. اللي نكل محبة فلسطين لا قلوبنا، احنا لا في بعض. انا اقول لابني فلسطين، ابني يقول لابنه فلسطين، ما إلنا غير فلسطين وبدنا نرجع لفلسطين. بدنا نرجع لفلسطين لو يوم في الآخر، لو يوم في آخر الدنيا بدنا نرجع لفلسطين ولا وصلنا. أصلي من فلسطين، من الرمل، قضاء الرمل صيدون. طموحاتي إني أرجع على بلدي وأموت ببلدي وأمارس حريتي ببلدي. هي طموحاتي. بحكي بس للناس الخارجية إنه هاي فلسطين وراح تضل فلسطين. شو ما صار، شو ما عملوا، شو ما حطوا، راح تضل فلسطين. أنا عامر شلباية، قرية العباسية المحتلة من 48. أملنا بالعودة طبعا قريب إن شاء الله. وبربي أولادي طبعا على الشغلة هاي إنه بعد وفاتي حتى إنه يضلوا متعرفين بأمر العودة إن شاء الله. علاء عوض من مخيم النصر، الأصل قضاء خليل من بكرية. أنا لاجئ في مخيم النصر وبتمنى العودة لفلسطين. طبعا احنا بنعتبر مخيماتنا أراضي مؤقتة لحين عودتنا لفلسطين لكامل التراب الفلسطيني دون استثناء ضر التراب واحد. يعني أنا بدي أرجع مش بس على الخليج، بدي أرجع حيفا ويافا وعكا
القدس، وأصلي في القدس في المسجد الأقصى. أنا من بين زقاق المخيم، إن شاء الله سنعود. وأعيش ببيتي مستقلة، تصير حياتنا كلها سلام، أرض السلام، ونعيش كلنا بحب وسلام، يكون الواحد حياة مستقلة على أرضه وما يكون ولا إشي على كرسي. الشهداء نجوم في السماء، في الظلمة نجمة، في الظلمة خوف وصرخة، في الظلمة قمر، العبادة اطمئنان ونعمة. زرعت في الطريق بسمة، حصدت شوكا يا لها من صدمة. في الظلمة فكر، في الفكر سهر، في السهر حيرة، في الحيرة طريق، في الطريق شعلة، في الشعلة نار، في النار حقد، في الحقد موت، في الموت شهادة، في الشهادة سعادة، في السعادة حرية، في الحرية أمل، في الأمل حياة، في الحياة الروح، في الروح فلسطين، في الروح جمعة، في الجمعة قلعة، في القلعة قوة، فلنشعل في الأرض شمعة.